أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 14 مشق تشدید مع سکون يعني جزم. مروا وقف مروا ربي وقف ربي مدت وقف مدت حقت وقف حقت خفت وقف خفت تبت وقف تبت تخلت وقف تخلت قدمت وقف قدمت والصبح وقف والصبح والشمس وقف والشمس والشفع وقف والشفع بالصبر وقف بالصبر والصيف وقف والصيف والليل وقف والليل والتين وقف والتين والزيتون وقف والزيتون سجيل وقف سجيل سجين وقف سجين منفكين وقف منفكين فإن الجنة وقف فإن الجنة لحب الخير وقف لحب الخير إذا السماء انشقت وقف إذا السماء انشقت ما الطارق النجم الثاقب وقف ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس وقف من شر الوسواس الخناس